المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم امين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مولا كريم يا مولا رحيم. أزي الله مبارك دين الله رحمة دين الله مغفرة دين الله عتق من النار دين الله. يا الله تقبل منا ناكل يا الله أكن بهنجا سبيش نرمي يا الله تسبس بها نرمى بريء الله. يا الله نرمى بريء الله. يا الله عازكم رحمة بريء الله تزين رحمة بريء جماعة رحمة بريء الله وهنا قوم ترون نرمى بريء الله. وهنا قوم نرمى بريء الله. يا الله سبس الله الله من يمتلك الله وهنا قوم الله وهنا قوم يتحقق بريء الله. عازكم مشكلة سليمين آسماء الله. وهنا قوم يتحقق بريء الله. يا رب العالمين يا رب الله. أنا أمير محترم قائد الأركان قائد المجاهدين أبو عمر الجنوني حفظه الله. يا رب العالمين الله وهناكم مرمى والله وهناكم مرتاح يا الله وهناكم رسان يا الله يبارك الله يا الله يا الله يبارك والدكم يا الله يا الله يبارك محنتكم يا الله وهناكم حق الله يا الله تبارك يا الله يا الله يبارك محنتكم يا الله وهناكم يا الله وسام الله حبك بسم يا الله الله سبحانه وتعالى وهناكم التقدير الله محنتكم إلى القرآن الكريم الله عليك نصر على أمير المحترم جناب محمد الجنوني حفظه الله والله يبارك خاطر الجزائر الله قرآن وحياكم وصالح الحمد لله الله السلام عليكم يا الله الله أنا مساء الله يا رب العالمين والمصالح الحمد لله الله يا الله أنت والنازلين كسر والله وحيا سبيشنا يا الله الله أنت محبة المضي تدين المحبة المضي وينشر يا الله تراشك بني تدين راشك بني الله أكبر بارك الله شكر يا الله إن بصر الله عليه وسلم يا الله يا الله دنيا بيت يا الله آخرة الموت يا الله يا الله درجة سير الله مسلم مرحمة يا الله أركان مزال تدين رشوك يا الله يا الله أركان روحنا سبحان الله إذا تفهم أسماء الله يا الله سير شهادة يا الله إنت الله مقبول بندر الله إذا دواركم من الله حضركم من الله أركان روحنا سبحان الله يا الله مجاهدين أركان إذا دواركم يا الله پردسر دواركم من الله يا الله إذا مجاهد من الله سبحانه وتعالى تقولنا من الله يا الله يا الله يا الله إني لسانك لنا الله تشكيل مدرسة الله إبال قومريجا يار بادي نزارة يشوي ديجا الله مازوت تو فانتاجي الله يتم مني هنا سيرت تبدي مرحلة الله يا الله مظلوم قومر رجعتي الله مظلوم قومر تقدير بدلي الله مظلوم قومر خمسة بدلي الله تبدي ميت درجة يا الله بولم غري الله أفرقاي الله يا الله يا الله فوجا بابا رجلا يا الله فوجا ماكا رجلا يا الله هندي لا ساعد كم ما يصل يا رب العالمين يا الله يدير بركة الله أذكر كرمك إسلام عليك هذه المسألة الحمد لله وإنك حق المسألة أحد المسألة دين الله مشكلة سبيك ولا سبيك يا رب العالمين كل دنيا مدى الله يحب إكرام الله بكرة تجد نصرة الله نصرة الله الله يا الله ركض نصرة الله بسم الله قوة الله بسم الله على قوة وريا كنجر الله ونصرة وريا كنجر الله على مجال نصرة الله يا الله قدمه زندگی میں تمہارے زمان مدد مدد کرجاز يا الله مندے کے جارے مدد کر يا الله يا الله ظالم المقابلة مدد لا دشمن المقابلة مدد مدد کر يا الله يا الله بچہ کے مدد کر يا الله يا الله جبريل يا الله جمال کی میرے پیار کو مدد کر مدد کر يا الله يا رب على تتصح على تتصح يا الله على تتصح على تتصح يا الله يا الله تقدر مطلق الله يا الله الرحمن الرحيم الله والله كرم مدد يا الله يا الله كرم مدد يا الله والله كرم كرم يا الله والله كرم الله يا الله يا رب العالمين قدر الله خاتم الرسل نصيب فرما الله يا الله كرم الله يا الله يا رب العالمين يا رب برحمتك يا أرحم الراحمين
Insyaallah karena sahara alhamdulillah. Insyaallah. Arya makbul billah. Insyaallah. Insyaallah. Ara 15 दिन आरकान दिन इंशाल्लाह इंशाल्लाह हालत सन्मान इंशाल्लाह कल वजन हम ना पाया कल वजन पे इंशाल्लाह कल दिन खाना हालत 3 दिन इंशाल्लाह